شلونكم؟ شو اخباركم؟ هاي الطلبية مال الصيد، مال الشبك، مال الحمام. خلينا نروح نفتحها بالبيت ونشوفها. هذا هني جبناهين شبك مال صيد الصقور، مال سمنانات ومال حمام. هاي مال السمنان اللي من مكتب الصقر. والله عشتيتهم شغل يخبل. هاي وحدة وهاي الرابعة. هذن مال الحمام، شغلهم يخبل. اللي يحب يطلب منهم مكتب الصقر، مستلزمات صيد الصقور. ايوه، هذا اللي يطلب منهم موجود البيج مالهم. وشكرا وفي امان الله. يعني طلبية كلش حلوة ومرتبة وسعرها مناسب. لا تنسوني لايك واشتراك بالقناة، وفي امان الله.